Coucou البنات، كي راكم دايرين؟ صحة فطوركم، صحة سحوركم، كي راكم دايرين؟ J'espère تكونوا مليح، تكونوا بخير وعلى خير. انا راني ça va الحمد لله. مرحبا بكم في nouvelle vidéo البنات. Alors الفيديو تاع اليوم البنات، اليوم نهار كبير عندي. قبل هادشي البنات، خليكم انستغرام وفيسبوك، نقول لكم abonnez فيه. دروك البنات قولوا لي وين رايحة. راني رايحة نقلع l'appareil dentaire تاعي، ça y est، بعد ما كنت دايرتها pendant 2 ans et demi. Normalement نقلعها le 20 dernier, mais j'avais complètement zappé le rendez-vous. عطاوني اليوم le 27، 7 jours après راني رايحة نقلعها البنات. ومن بعد ان شاء الله، bon، ما نجمش نصور الداخل وكاع، نكون انا ça fait mal. Je crois باللي dentiste البنات قولوا لي هكا كي تقلع وكاع، قولوا لي normalement نعاود نخلف النهار، je crois مور رمضان، parce que sûrement je vais avaler des trucs, je sais pas. Bon، المهم غير دايرة باش نخلفها هنا ان شاء الله مور رمضان. Voilà، هذه هي البنات. Voilà، نقلع قلت لكم l'appareil dentaire ونديكم معايا، plutôt نديكم معايا لا، mais نوري لكم ال résultat ان شاء الله ce soir. نديرو فطور وكاع ونوري لكم ال résultat. راني فرحانه، بغيت نتقاسم معكم. Voilà البنات، راني عاود وليتكم نتغدى بعد نوري لكم ال résultat تاع السنية البنات، روعه. المهم غادي دروك نديرو طاجين تاعنا البنات. Alors نديرو زيت زيتون، غير شوية تاع زبده، غير شوية بركة. انا تعرفوني ما نبغيش الماكلة كي تكون gras بزاف. Voilà، شوفوا شحال تاع زبدة نقصتها كاع. نقطع حبه بصل، voilà. سمحوا لي زاد راني فيها la grippe، بعيد الشر عليكم. Bon، ندير شوية فلفل كحل، شوية كروية، تعرفوني بلي مادام كروية انايا نموت على الكروية. شوية فلفل قرفه، pardon، غير شوية زعفران على جال اللون برك، الملح، surtout ما ندير فيه لا اللحم لا والو، زاد غير juste cuit، parce que déjà ما يجيش فيه اللحم tout court. الجلبان هذا كي نطيبوه ما يجيش فيه اللحم. Bon، دروك نمرق البنات. نوعي نحرككم، ما راحش tout، خليتها غير vite fait، vraiment vite fait. دروك ندير الجلبان البنات وندير ال cube تاعي. اقتصادي البنات و plat vraiment بنين بزاف. Voilà، ندير ال cube تاعي، نغطيه ونخليه يطيب واحد 20 minutes ولا البنات. وكي يطيب ان شاء الله نعاود نولي لكم، بقاو معايا. هاني وليت لكم البنات vite fait. نسيت حاجة، oups، ورقة تاع ران ولا جورا كاع. Voilà et voilà بنات، ها ولا من بعد ما طاب الجلبان تاعنا bien. شوفوا البنات، هاو طاب، نشف غاية البنات. شفتو كي نشف، شف bien comme il faut. غادي نصفيه البنات ونسي شوف، هيا يا حامي، غادي نصفيه. D'accord. Voilà. كيما راكم تشوفوا البنات، شوفوا تبقى la sauce، شوفوا غير شوية تاع la sauce. شفتوا شحال بقات la sauce؟ بقات غير شوية حتى vraiment نشف. Voilà، ها كيما هكا حامي البنات، كيما هكا حامي. المرسو تبغوا تطحنوه، mais انا je préfère المرسه parce que سيده خاطر مطحون ما عجبنيش، je préfère المرسه البنات. ونقلع هاد البصل كاع، غادي يصعب شوية. Voilà، ندوركم من الكاميرا البنات. Voilà، البصل هذا تبغوا توخروه، تبغوا تمرسوه مع البصل. Voilà، اللي كيكون ماشي مطحون، يكون مدش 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 كيما نقولوا. Voilà. هاي البنات غادي نمرسه كاع ونعاود نوريكم ان شاء الله، بقاو معايا. voilà البنات، راني وليت لكم. شوفوا ولا جبن اللبان تاعي كي مرسته البنات، هكا خليته شوية محبب هكا. و voilà la sauce تاعي البنات، هذيك اللي طاب فيها جلبان. اش غندير فيها دروك؟ ندير فيها غير 3 حبات بيض، ما ندير لا ملح لا والو، 3 حبات بيض. voilà après هي normalement تجي غير هكا بالبيض و la sauce. انا نبغي نزيد فيها الجبن فروماج على جال ولادي. voilà mais اختياري الفرماج البنات، اللي تبغي دير فرماج دير واللي ما تبغيش زعما اختياري. هي زعما à la base بكري كنا نديروها بلا فرماج، انا نبغي نزيد فيها الفرماج البنات، ابخي كيما تبغوا. وال four تاعي درته يحمى على 180 درجه، نخليه يطيب هذاك البيض وكاع في ال four على 180 درجه فيه غير واحد 10 دقائق ربع ساعة، و le temps ينشف ان شاء الله. voilà après ال fromage كيما تبغوا البنات، تبغوا ديروا تبغوا ما ديروش، اختياري كيما يقول لك. غير هكا deux carrés تاع فرماج، ما درتش بزاف. voilà ها كيما كتشوفوا غير deux carrés تاع fromage c'est tout. voilà بعدا نخلط هذا البنات. جربوا هذا الطاجين، il est très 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 bon، اقتصادي. شفتوا ما يلقى والو، حتى الجلبان ما نديروش في اللحم، طيبوا بلا لحم. voilà تهبلني هذه جا. ندخل كاع هذيك partout البنات، هذيك البيض و la sauce تاع الجبن ندخلها partout هكا. voilà البنات، وندخلها ال four ان شاء الله، ومن بعد نعاود نولي لكم. قبل هذا الشيء درت سلطة salade de riz البنات. شوفوا اش درت فيها، درت فيها زيتون كحل وخضر، après ديروا كيما تبغوا. درت انا فيها surimi، ما درتش ال thon، شوية تاع مايونيز parce que راجلي شوية صامت في الصوالح، و maïs. voilà قلت ندير اليوم salade de riz pour changer un petit peu. درت غير مغرف صغيرة تاع مايونيز، bien sûr شوية خل وشوية ملح وكاع، نديرها تبرد. البارح ما صورتش الفطور تاع البارح البنات، شو صمت عليكم هي. voilà دوك نديرها تبرد، وان شاء الله بعد نوري لكم على طاولة directement تاع الافطار ان شاء الله بربي، وبالك نقصروا مع جيهان ونقصروا معاكم والفطور كما العادة. تهلاو في روحكم البنات، دوك نعاود نوري لكم ان شاء الله. voilà البنات، ها هو الجلبان، شوفوا كي جا، جي vraiment بنين بزاف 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 البنات. هذيك هي salade de riz. ها هما les croissants au thon، après ديروا فيهم الفرماج. انا ما وريتهمكمش باش ما تجيش الفيديو طويلة. ها الحريره البنات، حفظت لكم. هاي اللي جاي حكمتها قلت لها غسلي الماعين اليوم، هيا غسلي الماعين. هي مسكينه تغسل في الماعين. شوفوا شوفوا وخدتني في الماء، شوفوا والغاز. هيا غسلت الماعين و شوفوا كي قلت لها غسلي الماعين، قالت لي نغسل الماعين. ابخي قالت لي واو قلنا parce que راجلي رايح يخدم، قالت لي واقيلا نقول راجلي قيسك عليك. لا ما شفتيش لا شامية لا زابيه لا والو. قالت لي لا روح السبايبه مدام الحل لي انا يا عندي مقروط في الدار. لا لا انا ب exprès باش ما ناكلش السكر. قلت temps en temps je fais plaisir، j'achète الزابيه ولا الشامية، بصح non non pas tout le temps، non c'est bon. ما تهرسو voilà arrête arrête. voilà شافت من ديري صوالح. خليهم هنا يقطروا دوك. هذه هي القسيون. لا لا، ما لقيتوش تاع بنتي تاع الولاد. ما تجيب. وضيعتني فيهم parce que نديرها الماكله. parce que انا حاسبه تشريهم من برا و لا، نشريهم من برا، بصح حنا نقاردو كيما لقات عقلي ماما الله يرحمها. مايونيز. مايونيز تاع كلشي كاع القواطي هذوك كتكارديهم، c'est ça. voilà، دوك نوريكم البنات l'appareil dentaire اللي قلعتها. مستنيه كي ولاو شاب ديروني فرحانة بروحي. بنات وريت روحي شابو شعيرة هكا زعما، الحمد لله اللي شعري راه مشوط، c'est déjà pas mal. ها مكوافي. voilà البنات، لكم السنية كي قلعت l'appareil dentaire. شوفوا جيهان. ها. كي وريت لك انا في الفيديو. non non، en vrai تبان. تبان mieux en vrai. voilà البنات، زعما كي تشوفوني قدامكم تبان mieux. voilà، زعما كتستفوا جيهان، c'est un truc de malade. كيما يقول لك العلم حاجة كبيرة ولا لا. تستفوا، درتها 2 ans et demi، قامت لي 5000 اورو. بصح 5000 اورو خلصتها كيما نقولوا حنا بشوية بشويه، ماشي خلصتها هكا. نهار اللي ركبها لي عطاني خلصتها 1100 اورو. بعد وليت tous les 6 mois نعطيه، tous les 6 mois pendant 4 fois نعطيه 810، 812 euros exact. وهاد الخطرة البارح كي قلعها لي تاع 580، وبقات لي في juillet ان شاء الله نزيد نعطيه 300. voilà، mais زعما بصح سنيه، c'est mes dents، ماشي ركبت سنية تاوعي. voilà، je préfère garder mes dents. après واحد طاحوا له ولا الله غالب، mais زعما je préfère garder mes dents. voilà، هذه هي البنات. خليكم كما العادة الانستغرام والفيسبوك abonnez فيه. والمغبونه مسكينه تغسل في الماعين، غبنوها مسكينه. حكي حكي، زيري يدك، زيري زيري. هاي خلي بالتحديد، ما عندكش ولا قحبوا تحديد تحديد تاع في اكسيون. اكسيون عندهم بالتحديد، parce que ني ضايعة بلا التحديد. غسلي غاي الماعين، ديري finition شابه. سيري كنت في اكسيون تاع البارح، خليت روحي مشيت. قلت لك ما تروحيش، قلت لك ولا ما قلتلكش؟ ولا قالت لي عندي نروح اكسيون، قلت لها اختك غادي تروحي الاكسيون. شوفوا. تحطي 40 ولا 50 ولا 60 اورو وتجي. الشكيل. واه ما تحسيش. هكا في الشكل. ما تحسيش، وقولي هذه دي يا هذه مشي غاليه، يا هذه مشي غاليه، كي توصلي la caisse. ماشي de pire، غير produit تاع النقا، c'est tout. بصح شريت واحد الحاجة مليحة تعرفي، شريت الواطه، كاين هذوك تاع الواطه، ديك تاع الريحه. واه خصني انا هذه. نقول لك mais تشاو. واه تشاو demain. ماشي تاع الواطه، تاع الدار، ديريها في ال dressing، ديريها تاع الصبابيط، ديريها. درت وحده في ال salle de bain. T'as tout pris, t'as rien oublié؟ Ah Karim. كافي. Ton café, tu l'as pris؟ Ok, allez à demain, ciao. آه. هذا الراجل مسكين راح يخدم، راه كانت له رملة، راه معوجه، راه تعرفي راه دار، راه مدرار مدرار منرفي. صباح غير قلت له ال chargeur ديتها لي، بغا ياكلني والله العظيم. قلتي لي واه هذيك تاع الريحة في الاخر. واه تعرفي magnifique magnifique. كنت ديتي لي واحد قالي. انا ما كنتش عارفه الفيديو ملاح ولا ماشي ملاح، ما كنتش عارفه الاولى، بصح كي درت، شوفي كي تدخلي عند الطواليت تحسبي كي داخله الجنة. Ça sent hyper bon، hyper bon. voilà البنات، ما نطولوش عليهم، ما نطولوش عليهم. voilà، نغسلو الماعين ونغسلو شوية وما نديها عليا لدارها. طيب يقول لك ديني لداري، سطارت عندي واش بات عندي البارح، عييت فيها ما بغاش تبات. voilà البنات، هيا نقول لكم bye bye، à demain ان شاء الله. تهلاو في روحكم.